السلام عليكم غالياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا بصحه جيده، امين يا رب العالمين. حبوباتي، عدت اليكم بعد غياب طويل. اسمحوا لي غالياتي على الغياب، للاسف كانت عندي ظروف كما نقولوا حنايا، ظروف يعني فوق طاقتي الله غالب. فوالا. وبربي ان شاء الله نعاود نولي معكم ان شاء الله، بوصفات ان شاء الله يا رب، ونولي معكم بقوه ان شاء الله يا رب. اليوم كما كتشوفوا غاليتي جبت لكم هنايا مشروب، ولا كما نقولوا حنايا تيزانه. فوالا. لاصحاب السعال، اللي عندهم السعال الحاد، عندهم السعال كما نقولوا حنايا تكون حرشه. فوالا. واللي يكون مريض باللاغريب، اللي عنده الجيوب الانفيه مبوشيه، اللي عنده السعال الحاد، اللي عنده كما نقولوا صدره تاني كيف يوجعوا مليحه كلش. اللي عنده الحمى، هذه التيزانه بربي ان شاء الله تشربوها، تداوموا عليها مده 3 ايام ان شاء الله يا ربي. تشربوها قبل النوم، رايحين تلقاو روحكم عليها، وباذن الله 3 ايام بربي ان شاء الله تنوضوا ان شاء الله كي العواد. واش نقول لكم؟ تنوضوا غزالات. ما بقى لي غير نقول لكم حبوباتي، تبعوا الفيديو من الاول للاخر ان شاء الله راح تستفادوا منه بزاف بزاف. فوالا البنات، هنايا نبدو كسرنا تاع الحليب هكذا، نديروا فيها حوالي 2 كيسان تاع الماء هنا. والاعشاب انا درت فيديو تاع المقادير، مي ما تصورليش الله غالب راح لي، بصح دوك نقول لكم واش عندي المقادير هنايا. عندي حوالي ملعقه كبيره تاع تيزانه تاع الويزه، هايدا دوحفنا هكا صغيره. عندي نصف عود تاع قرفه كما راكم تشوفوا فيه هدايا. هنايا عندي تاني مغرفه تاني تاع صغيره هكا تاع قهوه حليب تاع زهره البابونج. عندي كذلك مغرفه تاع قهوه حليب، ولا نقول حنا نصف ملعقه كبيره تاع زريعه البسباس، نصف ملعقه كبيره تاع زريعه حبه الحلاوه. عندي ثاني دو قطعه صغيره تاع زنجبيل يكون فريشكا جديد، نشوفه من عند العطار، وسكرفتوه رقيق. عندي كذلك هذاك 5 ولا 7 تاع اعواد تاع قرنفل. عندي مثلا نصف ملعقه كبيره تاع الزعتر على البنات. هادوما المواد كامل خلطوهم كاع كيف وحطوهم هكا في 2 كيسان تاع الماء، وحطوهم على الفرن على نار متوسطه، وخلوه هكذا حتى يغلي. غير يغلي لكم الغليه الاولى هيدا، زيدوا عليه موراها 1 دقيقه ولا دقيقتين ونحوهم، تخلوهمش يطولوا. شوف انا هكذا برك بدا يسخن الماء، برك بداو يطلقوا، شوفوا يطلقوا. انا خلوهم هنايا هكذاك مول الغليان يتغلاو 1 دقيقه ولا دقيقتين، وراحين نطفوا عليهم. فوالا. نعاود لكم المقادير. هنا عندي هذه تيزانه هذه تيزانه اللي هي تيزانه تاع الويزه، انا في الدول العربيه ما باش يقولوا لها. عندي نصف عود تاع قرفه. عندي هنايا كما راكم تشوفوا نصف ملعقه كبيره تاع زهره البابونج. فوالا. عندي نصف ملعقه كذلك تاع زعتر. عندي كذلك نصف ملعقه تاع حبه الحلاوه، ونصف ملعقه تاع زريعه البسباس، وهو حوالي 7 هكذا اعواد تاع قرنفل اللي هو المسمار. فوالا. ونزيد ثاني قطعه صغيره قد هكذا شويه، بقطعه صغيره تاع الزنجبيل، يكون زنجبيل يكون جديد فريشكا، تجيبوه من عند العطار. هذوما التوابل ولا لي زيبيس، هذوما ولا هذو الاعشاب تلقاوهم كامل عند العطار اللي يبيع التوابل. فوالا. جيبوهم من عنده وديروهم هكا في 2 كيسان تاع الماء، وخلوهم يتغلاو غير تشوفوا الغليه بدات، احسبوا موراها دقيقه ولا دقيقتين با بلوس، ما تزيدوا حتى ثانيه فوقهم، ما تخلوهمش يطبخوا بزاف حتى ينشف معكم الماء. على الغليه الاولى دقيقه ولا دقيقتين وتكون التيزانه تاعنا واجده. كما قلت لكم التيزانه هذه مليحه، انا قلت لكم درت الفيديو الاول كي درت المقادير وشرحت هذه التيزانه اللي من تنفع، لكن الفيديو راح لي التليفون تاعي ما كانش يصور. فوالا. قلت لكم هذه التيزانه هذه تنفع لاصحاب ما يقولوا اللي ضربهم الريح لاغريب. فوالا. اللي عندهم الجيوب الانفيه مبوشيه ما يقدرش يتنفسوا يريسبيريو،
واللي عندهم تاني السعال، خاصه اصحاب السعال الحاد. انا هذه درتها للزوج ديالي عنده شهر وهو مريض بالسعله، والسعله الحاده طاعته حتى لدرجه يقطع فيه النفس وتحكمه، خاصه في الليل. هو يدخل للفراش غير يسخن دمه وهي السعله تبداه كيقول لكم الليل كامل ما يرقدش. درت له هذه الوصفه، انا درتها له الليله الاولى. غدوه من داك كي ناض الصباح ما شاء الله السعله نقصت له 85%. زدت عاودتها له الليله الثانيه، صدقوني واش دارت له، عاودت زدت هذيك السعله عاودت ولات له شويه بالعقل شغل يتخرج له فيها. زيدوا عاودوها الليله الثالثه، ما شاء الله راح تلقاو روحكم بريتو، يعني ما شاء الله 95% ما شاء الله. انا هنايا حتبدا لي الغليه تاعها الاولى. واش نقول لكم بشرط كي ديروها لازم كي تشربوها في الليل قبل ما تجوا ترقدوا، تشربوها تدخلوا للفراش. علاش؟ هادو الاعشاب كي راح تشربوا تيزان هذه الاعشاب هادو واش راح يديروا لكم؟ رايحين يعرقوكم، راح الحمه اللي كانت فيكم كاع راح تطلع على شكل عرق، راح تعرقكم كاع، تخرج لك الحمات اللي فيكم تخرج، تبدا تخرج لكم هذيك السموم وهذاك المرض كاع يبدا يخرج. نتوما واش ديروا الا درتوها كي تشربوها فوالا تدخلوا للفراش، ما تزيدوش تنوضوا كي تجوا ترقدوا ديروها وشربوا تدخلوا للفراش، ما تزيدوش تنوضوا. خاصه كما نقولوا درتيها لراجلك ولا لخوك ولا لوليدك، ولا ما يلزمش يخرج برا، باسكو علاش راح تعرقوا الا خرج برا راح يضربوا الريح، ولا بعيد الشر راح تكمل عليه، راح تعوجوا كاع من ظهرهم. نقولوا ضربوا الريح ضربوا الظهر. فوالا البنات ها شوفوا تبعوا كاع التعليمات وباذن الله راح تشوفوا عليها النتيجه وراح تتماثلوا للشفاء. راك تشوفوا البنات، شوفوا كيفاش ولا اللون تاعها ما شاء الله. انا رانا حنزيد لها شويه، قلت لكم حوالي دقيقه ولا دقيقتين. انايا تعطيني الغليه واحد دقيقه رايحه نطفي لها. فوالا البنات انا هاي اللي لحقت هذه، شوفوا كيفاش ولات لي. انا هنا رايحه نطفي النار، انا هكذا طفيت النار. دوكا واش ندير؟ نخليها هكا بضع ثواني، نغطيها ونخليها تهبط كما نقولوا حنايا، نخليها تربوزي شويه ورايحه نصفيها ونوريكم التيزانه تاعنا كيفاش طلعت معانا. فوالا البنات هاي التيزانه تاعنا واجده معانا، شوفوا ما شاء الله. فوالا شوفوا كيفاش جات معانا. فوالا انا هنا واش راح ندير لها؟ حنزيد لها عصره تاع ليمون اللي هو القارص، هكذا نزيد لها عصره خفيفه تاع قارص هكذا. وهنايا اللي عنده عسل الحر يدير لها ملعقه تاع قهوه عسل الحر، واللي ما عندوش يحب يشربها هكذا يشربها عادي هكذا، واللي ما يقدرش يشربها هكذا بصامته يزيد لها مغرفه تاع السكر. انا هنا راح ندير لها مغرفه تاع السكر هكذا، وهي من الافضل تشربوها بلا سكر، من الافضل ديروا لها عسل الحر وتشربوها بالعسل الحر. هذه هي التيزانه تاعنا تاع نهار اليوم اللي السعال الحاد ما شاء الله. كما راكم تشوفوا البنات جربوها ورايحه تعجبكم، على بالي بلي راح تلقاو فيها روحكم كما نقولوا رايحين بربي ان شاء الله تبروا من السعال ان شاء الله يا ربي، رايحين تلقاو فيها روحكم. ما بقى لي غير نقول لكم حبيبات قلبي دمتم في رعايه الله وحفظه ودمتم في صحه جيده. مع السلامه في فيديو اخر ووصفه جديده باذن الرحمن.